شوف البيت صاير بيه. هذا؟ هذا بيتنا. اي والله. الله. حاليا اعتقد هو محل تجاري. ما ادري صاير بيه شو واحد مسوي محل. شوف اي شوف هاي الفروع هنا كان مسيح واسلام قلت لك. كل هذا بيتنا، هذا بيتنا. بس اسمح لي انا ترى بس خليني اشوف. هاي صاير، هاي صاير محلات هنا. السلام عليكم. وين ابو المال؟ ابو المال وين؟ الله يساعدهم. الله يساعدك. شلون كيفك امورك؟ شلونك اخوي؟ شلون صحتك؟ شلونك بعد؟ السلام عليكم. شلون الصحة؟ ذولا هذا بيتنا هنا. هذا بيتنا خليتنا بال90. التسعينات. احنا بال90، احنا استاذ خليناه هذا اثناء بال 86. الان هو يعني محل تجاري. محل تجاري، محل تجاري. هنا كنا كانت هاي غرفة الخطاط للوالد الله يرحمه. ابو ياسين اوصف لي شعورك، انت ما اعتقد عندك فكرة انه هو محل. لا انا هي صارت منطقة صناعية. صارت منطقة صناعية من زمان كانت صناعية؟ لا بيا سنوات بدات تصير تجارية وصناعيه؟ 85 وفوق، اسمه 90 وفوق.